تفتكر إيه اللي ممكن يحصل لممثل عنده موهبة وعنده جمهور بيحبه وبيقدر يخطف المشهد حتى لو كان دور صغير، بس رغم كل ده فضل سنين طويلة بعيد عن البطولة المطلقة لحد ما في سنة 2023 بيحصل موقف بيغير صورته خالص عند الجمهور. في ناس شافته بطل وصاحب مبدأ، وناس تانية شافت إنه أخطأ مهنيا بسبب توقيت اعتذاره. ومن هنا بدأت تظهر أسئلة أكبر: هو محمد سلام اتظلم فنيا بسبب موقفه؟ وهل فعلا اتعمل عليه مقاطعة فنية؟ ولا المشكلة في محمد سلام نفسه؟ ولا في صناعة بتصنف بعض الممثلين في خانة معينة؟ خلينا نبدأ من الأول. محمد سلام من الممثلين اللي مش محتاجين يقدموا نفسهم للجمهور عشان هو اصلا موجود من سنين وبدأ من بدري في ادوار صغيره جدا، كان ممكن ما يتكلمش في المشهد اصلا، زي ما طلع في فيلم الرهينه مثلا، لحد ما في 2009 شارك في فيلم طير انت مع احمد مكي، ودي اهم خطوه في مسيرته عشان دي كانت الانطلاقه الحقيقيه، وبالذات انه مع احمد مكي، غير ان الفيلم نفسه حلو قوي. وبعدها مع احمد مكي تاني بيشارك ضيف شرف في فيلم لا تراجع ولا استسلام، والفيلم ده جامد قوي طبعا. وسلام لو كان موجود في الفيلم بدور اكبر مش مجرد ضيف شرف كان هيقدم ثنائيه جامده مع احمد مكي كالعاده. وفي نفس السنه 2010 بيشارك مع مكي في مسلسل الكبير قوي الجزء الاول بدور هجرس او هدرس يعني، وده اهم دور عمله واكتر دور الناس حبته تقريبا، وكل جزء من المسلسل كان دوره بيكبر اكتر واكتر لحد اخر كام جزء كان يعتبر بطل مع مكي. واكيد مش محتاج اتكلم مسلسل كبير نجح قد ايه. وفي نفس السنه عمل مشهد واحد اثبت انه ممثل جامد ومش مجرد ممثل كوميدي لما طلع في مسلسل الجماعه. وبعدها بيشارك في فيلم بطوله شبابيه وهو فيلم اي سي، والفيلم ده كان كويس. وبعد كده شارك في الكبير الجزء الثاني وفيلم سيما على بابا، وبرضه الكيمياء بينه وبين احمد مكي حلو قوي حتى لو الفيلم ده كان اقل من الاعمال اللي قبله. وبعدها شارك في مسلسلات زي شربات لوز ونيران صديقه بادوار مالهاش اي علاقه بالكوميديا، وبيثبت تاني انه ممثل كويس مش مجرد كوميديان. وبعدها مسلسل الكبير الجزء الثالث والجزء الرابع، وزي ما قلنا ان كل جزء كان دوره بيكبر اكتر واكتر عشان شخصيه هاكرس كانت من احلى الشخصيات في المسلسل. وبعدها شارك في فيلم كابتن مصر ومسلسل لهفه اللي كان اول مره نشوفه مع دنيا سمير غانم بعيد عن الكبير يعني، كانت الكيمياء بينهم حلوه قوي وده هيخليهم يعملوا مع بعض اعمال كتير بعد كده. وشارك في مسلسل حق ميت مع حسن رداد بدور درامي. وبعدها الجزء الخامس من الكبير لحد ما بيجي سنة 2016 وبيشارك في مسلسل نيلي وشريهان بدور هاني الدبدوب، والمسلسل ده الناس بتحبه قوي وبتحب كل الشخصيات اللي في المسلسل ومتعلقين بيهم. والمسلسل ده من اسباب اني عملت الحلقة دي عشان دلوقتي مسلسل نيلي وشريهان هيتعمل منه جزء تاني، وفي ناس كتير بتقول ان محمد سلام مش هيبقى موجود بسبب الموقف بتاعه، وهنرجع للموضوع ده بس بعد شويه. في نفس السنه بيشارك في فيلم من احسن افلام محمد امام، فيلم جحيم في الهند، والفيلم ده جامد جدا وفيه كوميديا حلوه ومشاهد سلام من افضل مشاهد الفيلم، وده عموما في اي حاجه بيشارك فيها يعني، اي عمل بيشارك فيه بيبقى من احسن الحاجات في العمل ده. وبيشارك في افلام زي كلب بلدي واخر ديك في مصر ومسلسل كابتن انوش وفيلم عندما يقع الانسان في مستنقع افكاره، ومش هكمل اسم الفيلم عشان طويل قوي الصراحه. وبعدها مسلسل في لالا لاند وبيكمل الدويتو الحلو بينه وبين دنيا سمير غانم، والمسلسل ده كان حلو جدا برضه. والجزء التاني من مسلسل كابتن أنوش وبيشارك البطولة مع بيومي فؤاد في مسلسل خفة يد، وبيشارك في البطولة مع مصطفى خاطر في مسلسل ربع رومي، بس بعدها بيرجع للأدوار اللي بقاله فترة غايب عنها وهي الأدوار الدرامية في مسلسل أبو عمر المصري. وأنا الصراحة بيعجبني جدا في الأدوار الدرامية وبحبه جدا برضه في الأدوار الكوميدية، وده بيبين قد إيه إنه ممثل كويس قوي يعني. أدواره في الأعمال الدرامية مش هتحس خالص إن ده هجرس أو هاني الدبدوب، ودي حاجة مش أي ممثل بيقدر يعملها. وفيلم ليلة هنا وسرور مع محمد إمام، وللمرة الرابعة غير مسلسل الكبير بيشارك مع دنيا سمير غانم في مسلسل بدل الحدوتة 3. في 2020 بيشارك في البطولة مع محمد عبد الرحمن توتة في مسلسل الشركة الألمانية لمكافحة الخوارق، والمسلسل ده كان اوف سيزون، مسلسل حلو جدا ومش واخد حقه شوية. وبيشارك في واحد من أحلى الأفلام الكوميدية آخر فترة، هو فيلم وقفة رجالة. بس بنفس السنة بيعمل فيلم بطولة مع خالد الصاوي، فيلم للإيجار، والفيلم ده أندر ريتد جدا، والفيلم ده اتظلم لدرجة إنه في السينما حقق 134 ألف جنيه وفي يوم حقق 0 إيرادات. وبيشارك في فيلم حامل اللقب مع هشام ماجد. وفي سنة 2022 بيرجع مسلسل الكبير قوي بالجزء السادس بعد غياب 7 سنين على آخر جزء، والمسلسل بينجح جدا في الموسم ده. وبيشارك مع محمد إمام في فيلم عمهم واللي الكيميا بينهم حلوة برضه. فلو تلاحظوا ان اي نجم او نجمه بيشارك معاهم محمد سلام بيبقى في كيمياء بينهم حلوه وناس بتحبهم مع بعض فبيرجعوا يشاركوا مع بعض في اعمال اكتر. وبيشارك في فيلم نبيل الجميل اخصائي تجميل مع محمد هنيدي والفيلم ده وحش قوي. وبيشارك في الكبير الجزء السابع والثامن ومع دنيا سمير غانم في مسلسل جت سليمه وفيلم بضع ساعات في يوم ما، والفيلم ده كان متصور قبل المشكله بس نزل في وقتها. بس بيرجع بعد غياب سنتين بمسلسل اوف سيزون بطوله مطلقه ومسلسل كارثه طبيعيه، والمسلسل ده نجح قوي والجمهور عشان بيحب محمد سلام وطبعا عجبه موقفه فمن قبل ما المسلسل ينزل كان هينجحوه. بس بعيد عن كده فهو مسلسل كويس جدا. فقبل ما نكمل ونتكلم عن هل محمد سلام مظلوم فعلا ونرد على كل الاسئله اللي سالناها في الاول واكتر، يا ريت لو عجبكم الفيديو تعملوا سبسكرايب للقناه. بعد ما اتكلمنا على مشوار محمد سلام الفني، سلام كان كل دور بيقدمه كان بيثبت انه كوميديان جامد جدا وممثل جامد جدا، بس رغم كل ده ما كانش بيشيل البطوله المطلقه، وده ممكن يكون ظلم فني فعلا. لحد ما وصلنا سنة 2023 وكان شارك في مسرحية اسمها زواج اصطناعي في موسم الرياض، والمسرحية كانت كوميدية وفيها أغاني، بس في نفس الوقت كانت الأحداث اللي بتحصل في غزة بتزيد يوم عن يوم.
فسلام عمل فيديو إنه مش هيسافر ومش هيعمل المسرحية، وكان فاكر إنها هتقف بسبب اللي بيحصل، بس ده ما حصلش، فقرر إنه مش هيقدر يعمل المسرحية في الوقت ده، واللي حصل بعد كده إن القصة كبرت أوي، عشان الموضوع ما كانش مجرد ممثل يعتذر عن مسرحية. طب ليه موقف محمد سلام عمل الجدل ده؟ عشان قرار الاعتذار جه في وقت ضيق، ومحمد سلام بشكل واضح قال إنه مش قادر نفسيا وأخلاقيا إنه يقدم مسرحية كوميدية في الوقت ده، ومن ناحية تانية المسرحية كان فيها ممثلين وعمال ومنتجين ومواعيد، فالسؤال المنطقي هل من حق الفنان إنه يعتذر عن عمل بسبب موقف إنساني؟ فالأكيد إنه من حقه يعمل ده. بس السؤال المهني كان بيقول المفروض لو عايز يعمل ده كان يعمل ده من بدري، وده خلاهم يجيبوا بديل بسرعة، وفعلا جابوا محمد أنور مكانه. ومحمد سلام قال بنفسه إن في ممثلين زملاء ليه قالوا له سافر عشان ده أكل عيشه، وهو قال فعلا إن ده أكل عيشه ومصدر دخله، يعني هو عارف إن الموقف ده هيسبب له خسارة مادية، بس قال هل لو سافرت هموت من الجوع؟ أكيد لأ. وده بيأكد إنه ما كانش شايف إن الموضوع مجرد شغل، كان شايف إن في حاجة أهم من المقابل المادي، سواء متفق مع موقفه أو مختلف معاه. دي كانت قناعة ومبدأ الشخص هو أعلن ده بشكل واضح. طب الوسط الفني كان رد فعله إيه؟ في ناس دعمته وفي ناس انتقدته، وفي ناس حاولت تفصل بين الموقف الإنساني وبين التزامه في شغله، يعني ما كانش الكل معاه ولا كان الكل ضده. ومن الناحية التانية بيومي فؤاد لما ظهر في المسرحية قال قدام الجمهور إنه بينتقد فكرة إن الفنان يقلل من قيمة الفن أو يقولوا إنه مش قادر يقدم الفن في وقت معين، وقال إن اللي عمله محمد سلام يعتبر إساءة للفن وإنهم مش جايين يضحكوا. احنا بنقدم فن، احنا بنتعب ونشقى عشان نقدم فن مش عشان نيجي نضحك. طب هل محمد سلام اتعاقب فعلا بعد الموقف ده؟ أول حاجة مش هنقدر نقول أو لأ عشان مفيش دليل، بس في حاجة واضحة للكل إن محمد سلام بعد الموقف ده أعماله قلت جدا أو مبقتش موجودة أصلا، لحد ما رجع 2025 بمسلسل كارثة طبيعية. فهل مفيش مشروع مناسب أو هو رافض الأدوار اللي بتجيله، أو ممكن الإنتاج قل مثلا يعني، أو ممكن يكون في عوامل إحنا ما نعرفهاش؟ بس الأكيد إن محمد سلام ما اتضرش بسبب موقفه، حتى لو شغله قل. الناس الأول كانت بتشوف الممثل الكوميدي اللي بيضحكهم وبيحبوه، بس دلوقتي بقى شايفينه إنه شخص عنده موقف وصاحب مبدأ، زي ما قلنا رجوع سلام في مسلسل كارثة طبيعية. طب هل المسلسل ده أثبت إنه مظلوم فنيا؟ الإجابة بنسبة كبيرة أيوه، عشان المسلسل ده باين إن الجمهور عنده استعداد يشوفه كبطل. طب ليه الفرصة دي اتأخرت؟ ودي نقطة تحسب على الصناعة، عشان لما ممثل موهوب نجح في الأدوار التانية وعنده جمهور بيحبه فليه ياخد السنين دي كلها عشان ياخد بطولة مطلقة؟ بس في نفس الوقت ما ينفعش نقول إنه خلاص كده بقى نجم أول، عشان لازم الاستمرارية ولازم النجاح ده يتكرر. طب هل موقفه ده كان سبب في تأخر البطولة؟ الصراحة لأ، عشان هو كانش بياخد الفرصة دي من قبل الموقف أصلا. طب وموقف بتاع 2023 الموقف ده ممكن يكون تحول في حياته، مش شرط إنه دوره فنيا ممكن يفيده عشان خلى الجمهور يشوفه بشكل مختلف. الفنان لازم أعماله هي اللي تتكلم عنه، وده اللي بيعمله محمد سلام، ومش بيركز غير في شغله لدرجة إنه مش بيحب يطلع في برامج أو يتكلم كتير أصلا. بس آخر فترة عرفنا إن مسلسل نيلو وشريهان هيتعمل منه جزء تاني، وفي كلام كتير بيقولوا إنه مش هيبقى موجود في المسلسل، بس رغم إن المسلسل محبوب من عند ناس كتير، في كتير منهم قالوا لو مش موجود مش هنتفرج على المسلسل، وده بيوضح حب الناس ليه قد إيه، والحب والاحترام ده زاد أكتر وأكتر بعد الموقف ده. في النهاية محمد سلام فنان موهوب جدا والجمهور بيحبه من قبل ما يكون بطل، وفي مشواره حصل موقف قسم الوسط الفني نصين وغير صورة محمد سلام عند ناس كتير، وده معناه ان السؤال دلوقتي مش هل محمد سلام مظلوم، السؤال بقى هل بعد ما خد الفرصة اللي يستحقها واثبت نجاحه هيقدر ياخد فرص زي الفرصة دي تاني؟ فياريت ياخد فرص زي دي تاني عشان هو يستحق ده حتى بعيد عن موقفه، عشان ساعات المشكلة مش ان الباب مقفول، المشكلة ان الباب اتفتح متأخر. بس سؤال، هل هتدخل؟ اتمنى لو عجبكم الفيديو تعملوا سبسكرايب للقناة، وبس كده، سلام.